عسلامة، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير الناس الكل. أول فيديو في عام 2024، إن شاء الله يا رب يكون عام خير على الناس الكل وفرحة وسعادة وهدية للناس الكل. ربي يفرج على الأمة العربية الكل. حاسيلو جيتكم فيديو about last night. شنو حضرتها كتحضيرات بسيطة الاحتفال بالسنة الإدارية، مش حاجة أخرى. يعني كان فما شكون باش يكتب هكا des commentaires ولا حاجة، راهو juste لنا نخرجوا لنا نسهروا لا حد شيء، juste هكاك عادة احتفال. هنا أول حاجة حبيت نوريكم شنو عملت كمقبلات. عملت شوي mais malheureusement تو تشوفوا من بعد شنو صار. خليكم كملوا الفيديو للاخر. لهنا عندي pain de mie قسيته هكاكا على اثنين وباش نحلو بالقلقال كما باش تشوفوا في الفيديو بالضبط، كما شفتوا هكا في الفيديو بالضبط، وباش نشدو بال cure-dent. تو تشوفوا كيفاش شنو باش نعملو بالطريقة هذه. تو تشوفوا هنا c'est bon. من بعد لا حليته بالباهي بالقلقال، توا باش نثنيه هكاكا وباش نشدو بال cure-dent. من بعد ندخلو لل four ونردو بالنا في ال four لا يتحرق لنا كيما صار لي بالضبط. تلهيت نعمل في حاجة أخرى، تو تشوفوا في الفيديو، وتحرق لي شوية من فوق وما عادش عندي وقت باش نعاود، donc عملتهم كيما هما. لهنا باش نوريكم كعبة أخرى كيفاش، أما هو راهو بنين على الاخر ومحليه. sinon انتم من بعد باش تشوفوا ال garniture، كل واحد شنو عنده والمتوفر عنده يعمل بيه. من بعد باش نحاهم les cure-dents على خاطر باش يشد روحه في ال four بالباهي. اللي هنا عندي بارميجانو، جبن بارميجانو، زدت عليه سنة هكا ثوم قسيتها رقيقة، وباش نزيد عليه مايونيز وباش نخلطهم بالباهي للي تولي texture متاع ال mélange متاعي crémeuse، يعني عبارة باش نعمل tartine. وهنا عندي cornichons، sinon اي حاجة عندكم. انا juste حبيت نوريكم طريقة ال garniture اللي عملت بها، وانتم اي حاجة عندكم. لهنا خليت الخبز متاعي في ال four ومشيت ننظف ال moule متاعي. كما شفتوا لازمنا ننظفوه بالباهي، sinon هذوكم راني نقرقشوهم بالموس، قرقشتهم بعد بالموس يتنحوا، حاسيلو ننظفوه بالباهي. هنا تلهيت نسيت ال pain de mie متاعي في ال four، تحرق لي شويه، mais c'est pas grave، حاسيلو عملتو. هنا نشدو ورقه، نحيت bien sûr ال cure-dent، ونشدو ورقة سلاطه ونعملوها بهك الخليط ال mélange اللي عملناه نتاع بارميجانو ومايونيز وسنة ثوم. وعندي saumon باش نحط بحذاه cornichons، sinon انتم الحاجة المتوفرة عندكم، thon، زيتون، اللي هو لهنا. حاسيلو حبيت نوريكم ال feu d'artifice كيفاش محفلينها هما البرا، نحنا دابنا داب الدار ما نخرجوش. لهنا حاسيلو باش نعمل زيادة روز بالفاكية. حطيت في مقلة صغيرة شوية زبدة والفاكية باش نحمرها متاعي. bien sûr نعسو عليها الفاكية راهي فيسع ما تتحرق شوية، ديما ماذا بينا نخلطو وما نسهوش عليها. ولا هنا حضرت زبدة معدنوس و des tranches تاع قارص وسنتين ثوم هكاكا، وحطيت ال moule متاعي هكا باش نطيبو بالطريقة هذه ال moule ويجي بنين على الاخر. حاسيلو ونخليه للي يذوب الزبدة. كيفاش نعرفو طاب؟ كيما هكا بالضبط، كي تتحل الكعبة متاع ال moule، donc راهو c'est bon ال moule متاعي يحضر. والطريقة هذه راهي تعطيه بنة on dirait تاكلو فيه في les restaurants. الا هنا c'est bon بديت نحضر في les plats متاعي. هذاك الروز، طريقه الروز تو نبارتاجيها معاكم ان شاء الله مرة اخرى. وعملت مع الروز اللحم مفور، ومن بعد حطيته في الكوشه، مش الكل، حطيت طرف بركة في الكوشه. وعملت زاده crevettes sautées. وهذه هي، وان شاء الله يا ربي يحيينا لمثاله، وان شاء الله يا ربي يهدينا ويصلح راينا الناس الكل. وراهو بالحق ما نحتفلوش بيه بنية الاحتفال بعيدهم، déjà عيدهم هما le 25، اما هانو نستقبلوا عام جديد، اي نهارات من نهارات ربي جدد، ربي يعطينا فيهم الصحة وطول العمر والهداية، وان شاء الله ربي يرزق كل حد على قد قلبه. وهذاك هو حبيت نبارتاجي معاكم juste ال menu اللي عملته خفيف، يعني خف لف، en plus ما. ما قعدش منه، يعني خير من الواحد يبدا يكثر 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 وعمل ودجاجة يكثر من بعد يبقى كل شيء. وإن شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، وإن شاء الله عام يكون باهي على الناس الكل.